السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتي. ما تنساوش تشتركوا معنا في القناة، تفعلوا الجرس وديروا لنا j'aime la vidéo، ربي يحفظكم ان شاء الله. نبداو على بركة الله. سيات ايبيزا 2012 فيلي، سنة 2012، ماشية 220 ألف كيلومتر، موتور 1.4 essence، 85 حصان، boîte manuelle. هذه مولاها يقول بلي عطاولو 112 مليون. Great Wall بيري سنة 2008، moteur essence 1.3، ماشية 160 ألف. هذه فيها climatiseur، direction assistée، ABS، vitres électriques. مولاها ويقول بلي عطاولو 78 مليون، طالب فيها 78 مليون. بيجو 405 سنة 1993، موتور 1.9 ديزل، 92 حصان، boîte manuelle، ماشية 192 ألف كيلومتر. مولاها أو يقول بلي عطاولو 127 مليون. رونو ميغان 3 سنة 2012 GT Line، اللون couleur تاعها بيضة، boîte manuelle. هذه موتور 1.9 diesel، la 130 chevaux، ماشية 296 ألف. هذه la toute، مولاها طالب فيها 210 ملايين. كيا بيكانتو بوب سنة 2013، moteur essence، هذه ماشية 213 ألف، اللون أبيض. هذه مولاها يقول فيها voilà على نظافة، غير زوج بيبان ونص toit، بصح les journaux les rangements القصعة نظاف، الموتور والصالون الله يبارك كلش مريكل. راه يقول بلي عطاولو 146 مليون. ما تنساوش خاوتي اشتركوا معنا في القناة، تفعلوا الجرس وديروا لنا j'aime la vidéo باش كل يوم يوصلكم جديد ان شاء الله.